سمعت؟ نعم. وين الحبات مال اللفت هذه على اساس انه اي حبات؟ على اساس اختار الطوابق. لا حبيبي، هذا اللفت يشتغل بالنظام الصوتي. النظام الصوتي؟ اي نعم. شو ما فهمت يعني؟ يعني يشتغل بالكلام. بالكلام؟ انت جربته؟ لا ما جربته وما عرفت له. ما تشوفني للحين في الطابق الارضي؟ هيا ليش دراك انه يشتغل بالكلام؟ هذا المصعد يعمل بالنظام الصوتي. اذكر رقم الطابق هكذا سهل. لا هكا يقول لك قول الرقم مال الطابق اللي تبيه. جرب. الله يسلمك. 12. أرجو المعذرة، أرجو إعادة رقم الطابق. 12. أرجو المعذرة، أرجو إعادة رقم الطابق. يمكن باللغة الفصحى أنا يقول أرجو عاودة. جرب. 12. 12. أرجو المعذرة، أرجو إعادة رقم الطابق. يمكن بالإنجليزي 12. قاعد تثبت مو قاعد تقول 12. أرجو نطق الكلام ببطء ووضوح وإعادة رقم الطابق. لازم نقول كذي. 12. أرجو المعذرة، أرجو إعادة رقم الطابق. شكله بالهندي. 12. أرجو نطق الكلام بوضوح وإعادة رقم الطابق. عرفته شلون؟ 12. أرجو نطق الكلام بوضوح وإعادة رقم الطابق. 12. 12. 12. فكينا سندتنا ترى لو اعتزبتنا تبي نروح ولا دوامات. يلا ودينا الطابق انا بيه. أرجو ترك قلة الأدب وإعادة رقم الطابق. 12. زين كذي كل ريال استخف. زين كذي عاجبك عين عاجبك طنستي برد طنستي. حتى الآن لم تختر رقم الطابق الذي تريد الذهاب. سمعيني زين. إذا ما فتحت الباب الحين بتصرف معك تصرف ثاني. 12. إن كنت لا تريد الذهاب إلى أي طابق ما عليك سوى قول أرجو فتح الباب. خسن اقول لك شارجه ما في العالم شارجه تعال. معلش قول لي أرجو يمكن تفتح الباب. استريح ما في عمل. اقول لك شارجه أرجو فتح الباب. راسل. أرجو إخفاض صوتك وعدم رفعه وإعادة رقم الطابق. سمعان ترى مسخت السالفه. شوف يا عاد ترى وصلت حدها. ان ما فتحت الباب الحين ان ما فتحت بكسر الباب وبطلع بدور من اللي سوى هاللفت هالبايخ ذي وبشوف من اللي سجل صوتك وبقتله. بذبحهم. سمعتي بذبحهم. بذبحهم بقتلهم. وين الحبات؟ الطابق الثالث. كلها لوع كبدك انا. الطابق الثالث. لو سمحت شلون حركت المصعد؟ اكتب الطابق وقول رقم. ضربها. ما أقول إلا الحمد لله والشكر.